حملت إله العرش في معجزاته لما كنت أبدا وعبدا بالعربة وكلفني في ملكي بعد غيبتي وصرت أنا الهادي وفزت بربوبيتي وما في ملأ سواي مناديا وكل الذي تاتت جاني بقبلتي وأن الذي علمته يوم ذكري كمن الأفريقات باقي ولاستي أنا القاسم المعروف في كل عدلتي أنا العالم المرسوم في كل بلدة فاتقلت قوما في نعيم مقلتي وقوما إلى داري موالبي كمتي أنا عبد إبراهيم عند شريعتي ولكن نسير الذات عند الحقيقة أنا عبد إبراهيم الصائم فيدتي وجاد رسول الله ختم النبوة فأمضي بأمر قلت كن يكن وكل ملوك العالمين رئيتي أنا عبد إبراهيم عند شريعتي ولكن نسير الذات عند الحقيقة أنا الكتب الكوز الوقت في كل حالاتي أنا شيخ إبراهيم شيخ طريقتي عليه صلاة الله ثم سلامه نعود إلى شغلي وشغلي شغله وصلى الله ما صفات الغوث برهامه على أصل الأصول من بني عدنان برهامه ولا إله إلا الله كذا ألوف الخلق مألوف سبيل الله مهاب لا حتى الإذن من كل مخوف شمس برهام ولا لا إله إلا لا إله شكور الأهل العامة بوالأقوال برهام يريد يتقبل فاسقني سيقل برهام ولا إله إلا الله خشوع بسجاياك يا لك برهام إله لك أتاك سبام القبر برهام لا إله إلا الله لا إله إلا عدلك كل جواك سوى شانك برهام جميلا جميل كثير لما وافق برهام هو لا إله إلا الله لا إله إلا إمام الأولياء كلها بهذا الوقت برهام رسول الحق والرائد والإغفار برهام إلا الله لا إله إلا ربيت لك شديدي بعالك برهام أكذب يقبل بجوهر برهام لا إله إلا لا إله إلا يا مصطفى في الهام سوى الله برهام يقيم في جبروتي كذلك ملكوت برهام لا إله إلا لا إله إلا موت لك تسير الله برهام أساسر بسوي لها سوي برهام لا إله إلا لا
إله بديع العباد صفات القدس برهام بشيع شكر باري رفيع ست برهام هو لا إله إلا الله دعوت لك بالناس تشير إلى البرهام أساسر بسيري لهذا سر برهام لا إله إلا الله لا إله بديع سرعي معبود صفات القوس برهام بشير شكر باري رفيع سيد برهام لا إله إلا الله لا إله إلا الله رسول الله برهام وقد شاك مع العصا ومن جاك برهام لا إله إلا الله قول لصائر ياسين على على تلباس لتشغل بالياس فنصر شيخ الياس هو لا إله إلا الله إذا ما جئت الياس تقول بيتك دراسة لا إله إلا الله لا إله إلا الله إذا جحد إخواني أرادوا شيخ تجاني وبيا أهل إرفاني جوابي أبو إياس هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله بدأني له باب إلى رحمن الجاب ليس يفيد تجواب وعند لقوم ياسر لا إله إلا الله محمد مولانا لما في ذكره لما سرى له البشير مولانا لا إله إلا الله مولانا سبحان حبيبك ولك أمين مولانا حبيبك ولك الأمين لا إله إلا الله محمد رسول الله وأين برهام